لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ربنا سبحانه وتعالى يقول في كتابه وإن تمسسكم حسنة تسؤكم وإن تمسسكم سيئة يفرحوا بها. آية ثانية إن تصبكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يتولوا وهم فرحين. يعني الآية دي خلي بالك الآيات دي كلها في صفة مين؟ في صفة عباد الله اللؤماء. اللؤماء عبد لئيم، عبد لئيم. يعني عاوز اقول لك اوعى تشمت في مين؟ اوعى تشمت في اخوك المسلم، اوعى تشمت في جارك. من صفات المنافقين ان تصيبكم حسنه، لما يبقى عندهم حاجه كويسه يبقى انت قاعد ايه؟ بتاكل في نفسك وقاعد حزين وقاعد عمال دي شايل الدنيا كلها في دماغك. شوفوا الولد 99% في الثانويه العامه، وشوف البنت مش عارف لها عريس شكله ايه. شوف يا اخي سبحان الله جاي شايل ومحمل وهو بيدرس منين هو مش عارف ايه. وان يصيبهم سيئه مصيبه يبقى قاعد ايه؟ فرحان ومزقطط والدنيا مش هيعمل الفرح. طب احنا وصلنا للدرجه دي؟ وصلنا للدرجه دي الا من رحم ربه، الا من رحم ربه. بس برضه احنا مش كويسين مع بعض، بس برضه احنا ما بنفرحش لبعض الا من رحم ربي تبارك وتعالى. يا اخي ده في نماذج في المجتمع الاخ ما بيفرحش لاخوه، ما بيفرحش لاخوه، ما بيفرحش لاخته. نماذج في المجتمع. هو في نماذج طيبه، نماذج خيره بتحب الخير للدنيا بحالها للمسلم وغير المسلم. اهو ده المؤمن، اهو ده المؤمن. يبقى الشماتة هي إظهار أو عدم السرور بما يصيب الآخرين من فرح. هي ده الشماتة. شوف عشان عمل فيا من 10 سنين فاتوا، عمل فيا مش عارف ايه، ربنا بينتقم منه النهارده. انت فرحان يا اخي وما يدريك ما يمكن انا الظالم، ما يمكن انا اللي ظلمتك مش هو اللي ظلمني. يمكن ربنا ابتلاه بالمصيبه ديت عشان يكفر عنه سيئاته، يمكن ربنا ابتلاه بالمصيبه دي عشان يرفع درجته في الجنه. هو انت تعرف الغيب؟ انا ما اعرفش الغيب. زي ما قلت لك كده في درس من كام يوم كده، اوعى توزع مصايب ربنا وبلايا ربنا على مزاجك، اوعى توزع البلايا على هواك. فلان عشان ظالم ربنا بينتقم منه، فلان عشان كان مش عارف فلوس فيه ربنا بينتقم منه. والله يا اقول لكم خير بعد ما صلوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. كان عندنا راجل يقول لك ايوه ده الراجل ده نصيب، ده الراجل ده يابا مش عارف وكل حقوق مش عارف ايه، لانه كان شغال شغلانه اساسا بيساعد على هذا العمل، وهو فعلا كان مشروع عنه. الراجل ده رحمه الله مات، وطبعا سبحان الله خاتمه تظهر على وجه المتوفى. الخاتمه ان كان صالحا تلاقي وشه بسم الله ما شاء الله كده وهو على خشبه الغسل كده عمال ايه يبتسم كده، في ابتسامه جميله كده، في يعني وشه كده يعني في ارتياح. انما لو كان عمله سيء تلاقي وشه ايه والعياذ بالله اسود كده وشكله. فالناس قالوا يا ربنا يعفو عنه، ده كان وكان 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 وكان. والله الذي لا اله الا هو المغسل اللي غسله قعدت معاه
وجاب الكلام بعضه، قال والله سبحان الله وجدت وانا اغسله كانه يبتسم على خشبه القرص. مع ان الناس واخده عن فكره ايه؟ مالناش دعوه، انا مالي اوسع البلايا ليه؟ انا مالي تشمل في دي ولا في دي ليه؟ ويقول عشان عين كذا عشان عين، انا مالي، انا ماليش دعوه بالكلام ده. لذلك خلي بالك، شوف سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيقول في حديث ما معناه: اسمع، من عير اخاه في ذنب لابد ان تمر الايام ويفعل هو ذلك الذنب. اللي يعير اخوه بذنب تاب منه. لذلك تبص تلاقي النهارده واحد كده لو عمل ذنب من امتى؟ من 10 سنين فاتوا، تبص تلاقي الناس ماسكه القلم لحد النهارده. الراجل بقى ربنا يصلح حاله، الراجل كويس وما يزيدش فضله وبقى كويس ويعمل ويخلي. من 10 سنين ولا من 20 سنه اسكت يا عم، ده كان عمل من مش عارف عمل في ابوه ايه، عمل في اخته ايه، ده كان ايه، ده ظلم ايه، ده يا عم الله يرضى عليك. لذلك ابن سيرين المشهور اللي كان بيفسر الاحلام، الراجل ده كان ميسور الحال. فالمهم الزمن جرى عليه واستدان ورقبه الدين اتحبس. فبعد ما اتحبس الجماعه كده حبايبي رايحين يزوروه: مالك يا عم انت ايه اللي حصل لك انت؟ قال والله هذا ذنب سبب حبسي، ذنب اعرفه فعلته. من 10 سنين عيرت رجلا من المسلمين بالافلاس، قلت له انت مفلس بالافلاس، فسبحان الله عشان عيره قال لا خلي بالك، تعيره خلاف النصيحه حاجه وان انت تعيره حاجه ثانيه، ان انت تشمل فيه حاجه ثانيه. لذلك تعالى خش كده سيدنا موسى عليه السلام لما ذهب الى لقاء ربه يكلم ربنا تبارك وتعالى، فخلف في قومه من اخوه هارون. قال له خلي بالك من القوم عمال ما اروح للقاء ربي واجب. فلما جاء سيدنا موسى لقى بني اسرائيل بعد ما كانوا خلاص بيعبدوا ربنا وخلاص العمليه مظبوطه معاهم، عملوا ايه؟ غيروا وبدلوا واتخذوا من حليهم عجلا جسدا له خوار. فسيدنا موسى لما جاء وعرض غضب والقى الالواح، وبعد ما رمى الالواح كده غضبان، سيدنا موسى كان سريع الغضب عنده حته كده، القى الالواح واخذ براس اخيه يجره اليه. مسك اخوه بقى في البلد، اخوه هو اللي كسر في ايه؟ في انه ساب قومه يعبدون العلم، فاخذ براس اخيه يجره اليه. فسيدنا هارون بص له كده وهو بيجرجره كده، فقال له: يا ابن امه لا تاخذ بلحيتي ولا براسي، ان القوم استضعفوني وكانوا يقتلونني فلا تشمت. شوف سيدنا هارون فلا تشمت بي الاعداء، اوعى الناس يفرحوا بيا وفيا. اصل هم بيتلصصوا، اليهود اهو بيتلصصوا ليا وبيه، فلا تشمت بي الاعداء. في النهايه سيدنا موسى عمل ايه؟ سيدنا موسى لما سمع الكلمتين دول والكلمه ضربت في دماغه فلا تشمت بي الاعداء، كان واخد سيدنا هارون في حضنه وقال: رب اغفر لي ولاخي وادخلنا في رحمتك وانت ارحم الراحمين. تعال خش تاني لسوره يوسف. لما زوجة العزيز هوت سيدنا يوسف، النسوة في القرية عملوا ايه؟ قال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. كانوا بيقولوا الكلام ده على سبيل الايه؟ على سبيل الشمتانين في زوجة العزيز اللي عامله نفسها رئيسة علينا زوجة العزيز. خد يا عم ده حبة الخادم بتاعها، والكلام بقى دار، فهي عرفت بالمكر وبالشماتة، فحبت ان هي ترد الشماتة بالشماتة، ترد المكر بالمكر. عملت ايه؟ سكين. الله ينور عليك. جمعتهم كلا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت: اخرج عليهن. فلما رأينه أقدرنه وقطعنا أيديهن. قلنا حاشا لله. وقلنا حاشا لله ما هذا بشر هذا إلا ملك كريم. هي بس قلت لهم ايه؟ فذلكن الذي لمتنني فيه. بترد الشماتة في ايه؟ هو ده اللي انت كنت شمتانين، لما شفتوه عملتوا ايه؟ فخلي بالك من الشماتة،
لأن لا يشمت ربما زي ما قال سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم لا تشمت فيما معناه لا تشمت في أخيك فربما يعافيه الله ويبتليه. هتشمت فيه ربنا ممكن يعني في لحظة تشمت في مرضه عشان عمل وخلى ربما في لحظة كده ربنا يشفيه ويصيب الشمت هو بنفس المرض. تشمت ان ابنه سقط في الاعداديه ولا الثانويه سبحان الله تبقى شتمه فرحان لازم تدور الدائره وتشرب من نفس الكاس فخلي بالك لذلك الامام الحسن ابن علي رضي الله عنه لما استشهد سيدنا علي وبقى سيدنا الحسن الخلافه فزوجته بحسن نيه كان فرحان هنيئا لك الخلافة يا أبا الحسن هنيئا لك الخلافة يا حسن وفرحانة كده وبتاع فهي مش واخدة بالي إن حماها لسه ميت بقاله كام يوم فسيدنا الحسن خد الكلام ده على سبيل الشماتة قال أتشمتين في أبي الذي قتل أنت طالب بالسلاسة طلقها لأنه حس إن هي شمتانة في أبوه طلقها من 3. تعالى النهارده زوجتي الابن ممكن تشمت في ايه؟ وحماتها وبتاع شوف ربنا بيتجه فيها ده ياما ورد ده ياما خلتني ده ياما بتجاب الزوج وده يا ربنا بيتجه مين اهو هي لسه شافت حاجه ده لسه هتشوفها يا عم الله يكرمك يا عم الله يكرمك خليك اسد ما تخليكش بس الامام احمد بن حنبل خلي بالك ان الامام بن حنبل في يوم من الايام كده اجتمع بعض العلماء المنافقون كانوا منافقين كده وكانوا بيراقبوا السلطان وبتاع فاجتمعوا مع رئيس الدوله وقعدوا يقولوا له ايه الامام احمد بن حنبل بيجلد الناس عليه الامام احمد بن حنبل بيعمل كذا الامام احمد بن حنبل بيعمل كذا في النهايه خالص قالوا له الامام احمد بن حنبل يقول ان القران كلام الله قديم والقرآن مخلوق فجاب الإمام أحمد بن حنبل قال أنت بتقول في القرآن كلام الله القديم قالوا لا ده العلماء بيقولوا مخلوق قالوا مين؟ قالوا فلان قالوا لا فثبت على موقف الإمام أحمد بن حنبل فجلده حتى أغمي عليه الجلد وضرب بالسيارة حتى أغمي عليه وتمر الأيام سبحان الله تمر الأيام ويعلم الملك أو الرئيس الذي جاء الخليفة الذي جلده يعلم الحق ويرضى عن الإمام أحمد بن حنبل ويسخط ويغضب على العلماء اللي كانوا بيمسحوا اللي كانوا بيطولوا غضب عليه فجاب الإمام أحمد بن حنبل وقال له يا إمام ما حكمك في هؤلاء؟ هذه لحظة كده لو واحد كده جماعة كده قلب عليه ضابط المباحث وقال له فلان ده هو اللي يشرب وفلان اللي بيخلي وخدوه وبتحبس 2-3 وبعدين بقى اللي يتحبس ده هو صديق الباشا اللي فوق فدولت قال له ايه رايك اعمل دول؟ لو قلبنا كده كان هيحصل ايه؟ دولات 60 و70 تعالوا ده انا جبتهم ده بيشربهم ده بيقول لك فسكت الامام احمد بن حنبل فسكت الإمام أحمد بن حنبل ولم يتكلم بكلمة واحدة. ما حكمه؟ قال الحكم لله ثم لك لا ذا شأن لي بهم وذهب وولى. أظن لو واحد في الأيام دي كان اقطع على جبيهم إنما الرجل عشان عنده دين إياك أن تشرك في أحد حتى لو عمل ذنب بينه وبين ربنا وأنت شفته اوعى. لذلك خلي بالك في يوم من الايام سيدنا عيسى بن مريم عليه السلام على نبينا عليه الصلاه والسلام كان ماشي مع بعض الحواريين فوجدوا امراه كان مشهور عنها بالغال تفعل الفاحشه فقال له هذه تفعل الفاحشه 20-30 راجل من مع سيدنا عيسى تعمل الفاحشه كذا فسيدنا عيسى قال لهم ايه؟ قال من كان منكم بلا ذنب فليرمها بحجر. من كان منكم بلا ذنب فليرمها بحجر فما استطاع احد منهم ان يرميها بحجر واحد.
ليه؟ لما احنا كلنا الحل من بعض، كلنا الحل من بعض، بس ده سبحان الله ده قاعد يعصي ربنا مره واثنين وثلاثه والف والفين، وربنا يمهله لحد ربنا ما فرحه، لحد ربنا ما فرحه. بعد ايه؟ بعد الاف المعاصي والذنوب لازم ربنا يفضحه. انا بعمل المعاصي بس لسه بلاش على الذنوب. نسال الله ان يعافينا جميعا وان يسترنا بلاش الذنوب. فخلي بالك، خلي بالك. مؤمن، واختم بذلك، مؤمن آل فرعون او مؤمن آل ياسين قاعد ينصح قومه، وجاء من اقصى المدينه رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسالكم اجرا وهم مهتدون، وما لي لا اعبد الذي فطرني واليه ترجعون، أأتخذ من دونه آلهة إلى آخر الآيات. قاعد ينصح. فلما قتلوه لقى إيه؟ شوف لما قتلوه وجد النعيم عند ربنا، وجد الفرح كله عند ربنا. المفروض كده يقول إيه؟ شوف ولاد 60 و70 اللي أنا دعيتهم أو خلوهم بقى يروحوا النار ويشربوا من النار. لا، هو ما شمتش فيهم حتى بعد ما مات برضه ما شمتش فيهم. قال يا ليت قومي يعلمون اللي انا فيه النهارده من النعيم، يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. حتى بعد ما مات ما شمتش فيهم، بيرجو لهم الخير، يرجو لهم الخير كله. فخلي بالك اوعى تشمت في حد، هتدور الدائرة ويشمل فيك ناس. وخلي بالك الشماتة يعني صعبة على الرجال الأحرار، صعبة، وخاصة لما ترمى من الشماتة من أقرب الأقربين إليك، أخوك أو أختك أو ابن عمك أو ابن خالك، مصيبة. فخلي بالك يقول ربنا إنما المؤمنون إخوة، والأخوة في الإسلام تقتضي إننا أفرح لفرحك وأحزن لحزنك، وأنت تبادر بنفس الشعور ونفس الإحساس. والله إن فعلنا ذلك لشاعت المحبة والأخوة بيننا، ولأصلح الله تبارك وتعالى حالنا. نسأل الله تبارك وتعالى كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، كان دائما سيدنا النبي يستعيذ من شماتة الأعداء، كان دائما يقول استعيذوا من شماتة الأعداء، استعيذوا من شماتة الأعداء. فدائما قول اللهم إني أستعيذ بك من شماتة الأعداء. اللهم لا تفرح فينا عدوا ولا حسودا، اللهم لا تفرح فينا عدوا ولا حسودا، اللهم لا تفرح فينا عدوا ولا حسودا. اللهم قنا شر الأشرار وقنا كيد الكائدين. اللهم أسبل علينا لباس سترك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تفضحنا بين خلقك ولا تخزنا يوم العرض عليك. اللهم لا تخزنا يوم العرض عليك. اللهم لا تخزنا يوم العرض عليك. اللهم انزع الغل والحقد والحسد من قلوبنا، واجعلنا إخوانا متحابين في جلالك يا رب العالمين. اللهم احشرنا في زمرة المحبين، اللهم احشرنا في زمرة المحبين، ولا تحرمنا شفاعة النبي الكريم. اللهم لا تحرمنا شفاعة النبي الكريم، اللهم لا تحرمنا شفاعته، ولا تحرمنا يوم القيامة أجره. اللهم لا تحرمنا في الجنة رفقته. اللهم ارزقنا رفقة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا رؤيته في الدنيا قبل الآخرة. اللهم ارزقنا رؤيته في الدنيا قبل الآخرة. اللهم ارزقنا رؤيته في الدنيا قبل الآخرة، ولا تحرمنا في الدنيا زيارته. اللهم لا تحرمنا في الدنيا زيارته. اللهم لا تحرمنا في الدنيا زيارته. اللهم اصلح لنا القلوب، اللهم اصلح لنا القلوب، اللهم اصلح لنا القلوب، والف بين قلوبنا برحمتك يا ارحم الراحمين. نقول جميعا تبنا الى الله ورجعنا الى الله، وندمنا على ما فعلنا من الذنوب والمعاصي، وعزمنا عزما اكيدا على الا نعصي الله ابدا، وبعدنا من كل دين يخالف دين الاسلام. ونشهد ان لا اله الا الله وان سيدنا ونبينا محمد رسول الله. رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وجزاكم الله كل خير، وسلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته.